السلام عليكم. غادي نشوفوا الجزء الثاني من درس قانون أوم، واللي هو الجزء الأهم بالنسبة للمستوى الثالثة إعدادي. إذا deuxième partie, la loi d'Ohm. إذا pour établir cette relation ضروري خصنا ندوزو من هاد لو مونتاج. إذا باش نوصلو للعلاقة خصنا ندرسو هاد المونتاج، يعني غادي ندرسو في هاد المونتاج علاقة ديال التوتر بالتيار بالمقاومة. إذا la relation entre la résistance et l'intensité et la tension. On réalise le montage électrique ci-contre en utilisant un générateur de tension réglable et un conducteur ohmique avec une résistance de R égale 330 ohms. إذا غادي نستعملو واحد لو جينيراتور ريغلابل، يعني قابل للتغيير. لا طونسيون ديالو ممكن اننا ناخدو 2 فولت، ناخدو 3 فولت، ناخدو 4 فولت. Et un conducteur ohmique avec une résistance R égale 330، واحد la résistance. وغادي ناخدو كذلك un ampèremètre pour mesurer l'intensité dans ce montage et un voltmètre pour mesurer la tension aux bornes de la résistance. إذا المونتاج هو هذا. كما تلاحظوا نفس المكونات عندنا هنايا ان جينيراتور ريغلابل، يعني ممكن انني نغير لا فالور دو طونسيون ديالو، ان امبيرمتر اي اون ريزيستانس اي ان فولتمتر. اذا غادي نقوموا بملء الجدول انطلاقا من هذا المونتاج. اذا اول قيمه غادي ناخذوها هي 0 فولت، وغادي نشوفوا لانتونسيتي في الامبيرمتر شحال تتساوي. اذا فاش خدينا صفر، اذا لاحظوا معايا انها حتى لانتونسيتي كانت تتساوي صفر. اذا غادي نبدلوا لا طونسيون وغادي ناخذوا 2 فولت. اذا من خدينا 2 فولت لاحظوا معايا ان لانتونسيتي ولات هي 6.06. وفاش خدينا 4 فولت اذا ولات عندي لانتونسيتي هي 12.1. وفاش خدينا 6 فولت هي 18.2. وفاش غادي نطلعوها 8 فولت اذا لاحظوا معايا ان لانتونسيتي كذلك طلعات اللي تساوي 24.2. وفاش خدينا 10 فولت وصلت ل 30.3. اذا هذه كانت هي الخطوه الاولى. اذا انطلاقا من لو مونتاج استطعنا اننا نعمروا الجدول، وانطلاقا من هذا الجدول غادي نديروا لا représentation graphique de la tension en fonction de l'intensité. إذا عندنا كما تلاحظوا محور ديال لا طونسيون ومحور ديال لانتونسيتي. إذا بالنسبة قبل ما نرسموا المبيان ديالنا ضروري خصنا نختاروا واحد السلم. إذا غادي ناخدو بالنسبة لي زابسيس غادي ناخدو كل 5 ملي أمبير تتمثل ليا 1 سنتيم. وبالنسبة لي زوردوني يعني الأراتيب غادي ناخدو كل 2 فولت تتمثل ليا 1 سنتيم. إذا أول حاجة تنختارو السلم. إذا عندي كل 2 فولت تتعطيني 1 سنتيم، وكل 5 ملي أمبير تتعطيني حتى هي 1 سنتيم. إذا تندير الأفاصيل ديالي والأراتيب ديالي. إذا الأفاصيل كما قلنا لي زابسيس غادي نديرو فيه لانتونسيتي اي لوردوني غادي نديرو فيه لا طونسيون. من بعد غادي ناخدو كل 1 سنتيمتر، يعني كل ما طلعت بواحد غادي ندير 2 فولت مورا 4 فولت اكسيتيرا. كذلك بالنسبة للانتونسيتي. من بعد غادي نبدل النقاط ديالي. إذا فاش كانت عندي لا طونسيون زيرو لانتونسيتي كانت هي زيرو، يعني النقطة غادا تجي هنا. وفاش بدلت لا طونسيون عطيت لو جينيراتور عطيتو 2 فولت، يعني لانتونسيتي شحال ولات تساوي عندي 0.06 اللي هي تقريبا هنا. فاش خديت 4 عطاتني 12 تقريبا هنا. فاش خديت 6 تقريبا عطاتني 18 يعني هنا. و فاش خديت 8 عطاتني 24 تقريبا هنايا.
او فاش خديت 10 عطاتني 33 تقريبا هنايا. اذا كما تلاحظوا معايا الا جمعت هاد النقاط هادو غادي لاكور غادي تكون على شكل اون لين دغوات. اذا لا لين دغوات كي باس باغ لوريجين يعني تتمر من الاصل ديال المعلم. اذا شنو معنيات هذا؟ معنياته ان لا tension est proportionnelle avec l'intensité يعني لا tension راها متناسبة مع l'intensité و le coefficient de proportionnalité هو A. واضح هو A اللي تيمثل ليا لا فالور دو لا ريزيستونس. اذا باش نشرحو اكثر اذا لاحظوا معايا هنا عندي U شنو غادي تساوي ليا؟ غادي تساوي ليا A فوا I. شنو معنياتها؟ معنياتها ان شنو غادا تساوي غتساوي U على I. إذا لا خدينا U مثلا شي نقطة خذو فاش كانت عندي 8. إذا فاش غادي ناخدو عندي 8 شنو كانت عندي لانتونسيتي شحال تتساوي 24.4. إذا فاش كانت عندي 8 إذا كانت عندي هي 24.2. إذا هنا ضروري علاش؟ حيت هادي عندي بالميلي أمبير ضروري خصني نحولها لأمبير اللي تتساوي يعني شنو غادي تساوي؟ تساوي إذا تتساوي 8 على لا حولتها للميلي أمبير هي 0.0242. إذا لا قسمت هادي عليها غادا تخرج ليا 330. دونك 330 هي لا فالور دو لا ريزيستونس يعني تتساوي 330 اللي هي خديناها في لا ريزيستونس. إذا من هنا تنستنتجو أن R شنو تتساوي؟ تتساوي U على I. Donc la courbe U en fonction de I représente la tension U au bord d'un dipôle en fonction de l'intensité de courant qui le traverse est appelée caractéristique de dipôle. إذا لا سولك هاد لا courbe شنو سميتها؟ إذا سميتها caractéristique de la résistance. إذا لو ديبول اللي تندرسو هنايا هي لا ريزيستونس ولا كاركتيرستيك دان كونديكتور اوميك. إذا هنايا تنشوفو أن وثاني حاجة أخرى أن لا طونسيون أو بور دو كونديكتور اوميك est proportionnelle à l'intensité de courant. يعني لا طونسيون أو بور ديال لا ريزيستونس متناسبة مع l'intensité مع الكورون اللي دايز في هذيك لا ريزيستونس. إذا ما حنا متناسبين إذا كاين لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي اللي هو تيمثل ليا لا فالور دو لا ريزيستونس. آخر حاجة واللي هي مهمة إذا أون بو غراس أ سيت كاركتيرستيك انطلاقا من هذا المبيان هذا ممكن أننا نحسبو غرافيكمون لا فالور دو لا ريزيستونس دو كونديكتور اوميك. إذا كيفاش نديرو؟ مثلا بغيت R. إذا هنايا كما شرحت لكم قبيله بغيت نحسب R شنو تتساوي؟ R تتساوي U على I. إذا R تتساوي U على I. ممكن أنني ناخد شي قيمة من هنايا مثلا خدينا قبيله 8. إذا لا خديت 8 خصني نقلب على النقطة ولا الإسقاط ديالها على محور الأفاصيل اللي هي شفنا أنها 24.2. إذا 8 تتمثلها 24.2. غير الملاحظة اللي هنايا أن هذيك 24.2 راها بالميلي أمبير يعني ضروري خصني نضربها في 10 أس ناقص 3 عاد ندير التطبيق العددي ديالي. إذا كما نشوف هذا المثال إذا لاحظوا معايا شدينا مثلا خدينا مثال ديال 6. إذا كما تشوفوا هنا 6 شكون اللي معايا جاية مع 18.2 كما تنشوفوا في الجدول وفي المبيان. إذا 18.2 كما قلت لكم خصني نضربها في 10 أس ناقص 3 عاد ندير لابليكاسيون نيميريك يعني فاش غادي نقسم غادي تخرج ليا 330 أوم. يعني ممكن أنه يعطيني مبيان بحال هكا ويقول لي احسب ولا كالكولي لا فالور دو لا ريزيستونس. إذا انطلاقا من المبيان. Dernière partie هي énoncé de la loi
دونك هذا سؤال تيتحط بحال هكا مباشر، énoncer لا لوا دوم. اذا لا لوا دوم شنو خصك تكتب له؟ شنو هي لا لوا دوم؟ شفنا الامثله، شفنا مبيانيا، شفنا لو مونتاج. اذا هي لا tension U au bord d'un conducteur ohmique est proportionnelle à l'intensité I du courant qui le traverse، يعني متناسبة مع التيار المار من هذه المقاومة. Le coefficient de proportionnalité correspond à la résistance R de ce conducteur ohmique، d'où la relation. إذا عندنا حنا لقينا R تتساوي U على I، إذا انطلاقا منها عندنا U تتساوي R في I، يعني لا tension تتساوي la résistance fois l'intensité، بحيث la tension I doit être exprimée en volts et l'intensité I doit être exprimée en ampères et la résistance R doit être exprimée en ohm. هنا تيسالي الدرس ديال قانون اوم، تيبقى لنا غير نخدمو بعض التمارين.